السلام عليكم. اذا اليوم في هذا الفيديو غادي نكملوا على الشابيتر ديالنا وغادي نكملوا على البارتي الثالثه اللي بقات لنا هي لاكسيونير ديفايون. دونك قلنا شكون هو لاكسيونير ديفايون. لاكسيونير ديفايون هو لاكسيونير اللي ما كيخلصناش، يعني من بعد ما كنعملوا لابيل لي زاكسيونير كيجيبوا لا فالور ديالو من غير واحد الشخص اللي ما كيجيبش لا بار ديالو. دونك هنا لونتربريز شنو غادي تعمل؟ غادي تقرر باش تبيع له هاد الاسهم هادو من واحد الشخص اخر لواحد لاكسيونير اخر. اذا بالنسبه نرجعوا لليكزامبل ديالنا، عندنا الكابيتال 2 مليون درهم مكونه من 10000 اكسيون 200 درهم اون نيميرير. دونك كالعاده غادي نجبروا الكابيتال ديالنا وغادي نقسموه على 4، غادي تجينا هي 500000 في كل كار. هنايا في 1/4/2020 قال لنا l'assemblée générale ordinaire fait appel au troisième quart qui devra être libéré après un mois. ومن بعد هاد الشهر tous les associés ont libéré leur quart sauf Monsieur Z, détenteur de 3000 actions qui n'a pas versé son quart. دونك هنا كنلاحظوا باللي البدايه يعني ما كنعرفوش واش غادي يكون اكسيونير ديفايون او لا اكسيونير روتارداتير. كيجي كيقول لك في واحد الكار ما جاش يخلصنا واحد الشخص، دونك خصنا نحسبوا الكار د هاد الشخص هذا. دونك بالنسبه لمسيو زيد عنده 3000 اكسيون، حنا عارفين بلي لا فالور د لاكسيون هي 200 درهم، غادي تجينا هي 600000 درهم. غنقسموها على 4 غادي تجينا هي 150000 درهم في كل كار. وبما اننا واصلين في التروازيام كار اذا غادي نركزوا على 150000 درهم د التروازيام كار ديالو. اذا بالنسبه لليكريتور ديالنا في 1/4 د لابيل ما عمرها تبدل. ليكريتور د لابيل troisième quart بحال لابيل دوزيام بحال لابيل troisième quatrième كتبقى هي نفسها. دونك عندنا اكسيونير كابيتال سوسكري ابولي نون فيرسي 500000 درهم مع اكسيونير كابيتال سوسكري نون ابولي. دابا بالنسبه لليبراسيون في 1/5 كيف ما عملنا في لاكسيونير روتارداتير، دونك غادي ندوزو للبنك مع اكسيونير كابيتال سوسكري ابولي اي نون فيرسي. هذا بالنسبه لليبراسيون تروازيام كار. وهنايا عندنا ديك لاكسيونير زد ما جاش يخلص تروازيام كار ديالو، اذا غادي نديو 500000 وغادي نقصو منها لابار ديك مسيو زد 150000. دونك غادي تجينا هي 350000 درهم. دونك من بعد ما كدوز واحد المده باش غادي نتسناو فيها هاد لاكسيونير زد يجي يخلص، كيجيو كيقولوا لنا بلي ابري ميزون دومور لونتربريز ديسيد دو فوندر لي زاكسيون دو مسيو زد ا 190 درهم. يقدر يعطيوكم هنا الفالور محسوب كامله، يقدروا يعطيوكم الثمن د لاكسيون بحال هنا غادي نخدموا بالثمن د لاكسيون. اذا عاد كيعطيونا لي زانتيري دو روتار سيليف ا 10% لون اي دي شارج ديفيرس دو روتار سون دو 2500 درهم. دونك بالنسبه للوبيراسيون الاولى خصنا ندوزو ليكريتور دو سيسيون، وبالنسبه لليكريتور الثانيه خصنا ندوزو ليكريتور دي زانتيري اي شارج. اذا غادي نبداو بليكريتور د سيسيون. بالنسبه لليكريتور د سيسيون في لا دات ديالها في 1/6 شنو كندوزو في ليكريتور د سيسيون؟ البنك كندوز لو كونت اكسيونير كابيتال سوسكري ابولي اي نون فيرسي ديك لاسوسيي زد اللي ما خلصنيش ب 150000 درهم، وكندوزو اوتر كونت داسوسيي كريديتور. بالنسبه للثمن كنبداو بالبنك، كنديو لي زاكسيون د لاسوسيي زد كنضربوهم في الثمن د البيع اللي هو 190. دونك غادي تجينا هي 570000 درهم. غادي نقصو منها 150000 درهم وغادي نحطوها في الكونت اوتر كونت داسوسيي كريديتور. اذا هذه هي ليكريتور د سيسيون د لاكسيونير ديفاي. دابا بالنسبه لليكريتور دي زانتيري اي شارج، دونك هادوما لي شارج غادي يكونوا على هاد مسيو زد. دونك غادي نبداو بلوبيراسيون، غادي نعملو فيها في الكريدي لي زانتيري برودوي اسيميلي غادي يكونوا فيها لي زانتيري، و ترانسفيري شارج ديكسبلواتاسيون غادي نعملو لي شارج اللي على هاد لاسوسي. دونك باش غادي نجيو نحسبو لي زانتيري غادي نديو البارتي ديالو هو اللي كنسالوه 150000 درهم، غنضربوها في لو طو دو روتار اللي هو 10%، والمده اللي تعطل فيها ما يخلص، يعني المده ماشي اللي تعطل فيها ما يخلص ولكن المده اللي حنا عطيناه باش يجي يخلص وهو ما جاش يخلصنا باش بعنا له الاسهم هي شهر. هو كان كلشي خصو يجي يخلص في 1/5 وحنا بعنا له الاسهم ديالو في 1/6/2020. دونك غادي نسجلو هنا لي زانتيري و لي شارج اللي عطاونا،
وهادو التوتال ديالو غادي نعملوه في لو كونت اوتر كونت داسوسيي ديبيتور اللي غادي يكون 3750. دونك دابا في لوبيراسيون اللي غادي تجينا من النهار هادي خصنا ولا بد نردو البال في هاد جوج لي كونت، خصنا نعملو لهم لانولاسيون ديالو. بالنسبه لو كونت الاولاني اوتر كونت داسوسي كريديتور غادي نعملوه في الديبي، وبالنسبه لو كونت اوتر كونت داسوسي ديبيتور غادي نعملوه في الكريدي. اذا لوبيراسيون اللي غادي تبقى لنا كيقول لنا بلي لو سولد اي فيرسي بار شيك ا مسيو زد. اذا باش غادي نجيو نحسبوا لو سولد، ها هو ديك لو كونت اوتر كونت داسوسي كريديتور ب 420,000 درهم في الديبي، وغادي انولي لو كونت اوتر كونت داسوسي ديبيتور 3750. لا ديفيرونس اللي غادي تبقى غادي نحطوها في البنك بلي كيجينا 416250. دونك هذه هي لوبيراسيون لو سولد اللي كنعطيوه لهذا الشخص زد. ملي كنساليو لي زوبيراسيون ديالنا كاملين كيجيو في واحد السؤال كيقول لك خصنا نعملو لاناليز دو لا سيتوياسيون دو مسيو زد، يعني خصنا باش نعرفوا هاد لاسوسي واش رابح او لا خاسر. كيفاش غادي نعملوها؟ غادي نعملو لاناليز ديالو بوحديتو تحت الجورنال، غادي يكون فيه المونطون روسو، المونطون فيرسي والريزولتا. بالنسبه للمونطون روسو هو ديك الثمن اللي عطيناه في الشيك في الاخر اللي هو 416250. اما بالنسبه للمونطون فيرسي كنمشيو نديولو لي زاكسيون ديالو وكنضربوهم في الثمن الاولاني اللي خلصوه في الاول، وغادي نضربوه بشحال ليكار اللي دوزو. دونك حنا هنايا هاد لاسوسيي فوقاش وقعت له ديفايونس 3 كار، دونك هو شنو خلص معنا البروميير والدوزيام كار. اذا ملي غادي نحسبوها غادي تجينا هي 300,000 درهم. نفترض ان هاد الديفايونس كانت في الكاتريام كار، دونك هنايا غادي نحسبو 75%، غادي ندخلو البروميير والدوزيام والتروازيام كار. اذا باش نحسبو الريزولتا اللي كيبقى لنا هو غادي نديو المونطون روسو نقصو منه المونطون فيرسي، دونك 416250 ناقص 300,000 درهم غادي تجينا هي 116250 درهم. في هذه الحاله غادي يكون عنده ان بينيفيس. اذا هذه هي البارتي اللي كانت بقات لنا الاخرانيه. دونك دابا اللي كيبقى هو غادي نعطيكم سيري اخرى خاصه بالاكسيونير ديفايون تخدموها باش غادي نسرد لكم دي زيكزامان الاستاذ ديالكم، غادي تخدموهم وغادي تسردوا لي التصحيح ديالهم، وغادي تلاحظوا بلي هاد لي زوبيراسيون كاملين اللي شفناهم غادي يبداو يتعاودوا في لي زيكزارسيس. اذا ان شاء الله الفيديو اللي ماجي غادي يكون فيه الشابيتر الثاني. دونك شابيتر غادي نعملوا فيه فيديو واحد، الشابيتر صغيره ما فيها شي حاجه صعيبه، دونك غادي تكون فيديو واحد ملخصه فيها لي زيليمون كاملين. وشكرا.